نهر النيل. نهر النيل هو الحياة للمصريين، مش دلوقتي بس، ده دلوقتي وزمان وطول عمرنا وإن شاء الله العمر كله. نهر النيل تسميته مش معروفة لحد دلوقتي الاسم جه منين. في ناس بتسمي نهر النيل بيقولوا عليه إن هو اسم يوناني جه منه نيلوس، في ناس بتقول لا ده ليه علاقة بالإله الروماني، في أسماء كثيرة جدا جدا، لكن في النهاية احنا بنقول عليه نهر النيل. نهر النيل طوله 6650 كيلو متر. نهر النيل هو أطول نهر في أفريقيا وفي الشرق الأوسط، ونقدر نقول عليه كمان هو أطول نهر في العالم. يمكن في نهر تاني أكبر منه شوية، بس يعتبر بالنسبة لأفريقيا هو أطول نهر، بيعدي فيه 10 دول بما فيهم مصر. أهم دولتين بيعتمدوا على المياه بتاعته هي مصر والسودان. نهر النيل عدى في ال10 دول. لما جه تيودور الصقلي وجه زار مصر وجه قال ان يعني نقول عليه ايه مثلا ان النيل هو هبة المصريين. انا ضد التسمية دي تماما تماما، لان المصريين هم هبة النيل، والدليل ان عدى في بلاد كتيرة جدا ما شفناش حضارة، ما شفناش بلد زي الحضارة المصرية. اذا المصريين هم هبة النيل، واحنا اللي صنعنا الحضارة دي. طيب خليني اقول لكم ان هو كان زمان عندنا 7 افرع للنيل. طبعا مع الوقت اندثروا، دلوقتي عندنا بس النهر الرئيسي وبينقسم الى قسمين اللي هو دمياط ورشيد. هناك في الآية اللي ربنا ذكرها في القرآن وقال ان بيمتزجان مياه البحر المالح والمياه العذبة، الاتنين بيمتزجوا في منطقة من المناطق ديت. يعني ادي آية من آيات ربنا. مش كده وبس، نهر النيل بالنسبة للمصريين اعتبروه ان هو كل حاجة في حياتهم. يعني هو نهر النيل لما هيجي كل سنة كانوا بيحتفلوا بيه، ولما كان بيفيض، لان فيضان النيل كان شيء مهم جدا ليهم، معناه في زراعة، في حياة، في كل حاجة، فكانوا بيحتفلوا بعيد احتفال وفاء النيل. وفاء النيل ان هو اوفى بوعده وجاب الفيضان. وفاء النيل كان بيبقى احتفال رمزي جدا، وكنا بنجيب تمثال وبنعمله على شكل سيدة، وبيقام احتفالات والكهنة بيشتركوا كل عامة الشعب، وبيتحدف في نهر النيل. بيعتقدوا ان هو كده هيتزوج مع الاله حابي، وهينجب بعد كده العالم كله هيجي من التزاوج ده عن طريق الفيضان. كانوا بيعتبروا كمان ان النيل دوت بيزيد نتيجة لدموع الإله إيزيس لما فقدت زوجها. فالموضوع هو كله حب وكله مشاعر حلوة بتيجي مع النهر الجميل دوت. النهر دوت لما كان بيجي كان بنقول الفترة الإسلامية عملوا له مقياس النيل عشان يقيسوا، وبناء عليه يقدروا يقرروا الضرائب اللي مطلوبة. موجود في بعض المعابد الرومانية اليونانية المبنية على معابد مصرية برضو موجود هناك مقياس للنيل علشان عنده درجة معينة. يعني لو جه مثلا 14 يبقى كده لا الفيضان مش كويس، لو جه 16 يبقى كده هايل، كده هيندفع جزية أو تاكسز من المصريين، لو جه فوق كده لا ده يبقى مش كويس، إن كده فيضان. المهم يعني ليه حسبة معينة. أرجع وأقول النيل هو حياة مصر، وتاني مصر والسودان أكتر دولتين بينتفعوا منه. اساسه هو جاي من منبعين، النيل الازرق والنيل الابيض، واحد جاي من السودان وواحد جاي من اثيوبيا، او يعني نقول من فيكتوريا ليك، نقول من بحيره فيكتوريا، ده الرئيسي بتاعه لحد دلوقتي. عايزه اقول لكم ان من غير النيل المصريين ما يقدروش يعيشوا. احنا ما عندناش مطر، ما عندناش زي ما بنقول زي الدول الاخرى المطر ممكن يغطي دوت، لا النيل هو حياتنا، النيل هو مصدر كل شيء، الحياة، الحضارة، الزراعة، البناء، كل حاجة ممكن تتخيلوها مبنية على النيل، ومفيش أجمل من النيل المصري. شوفوا كده النيل في أي دولة تانية عمره ما هيكون زي النيل المصري. صباح الخير من النيل المصري.